السلام عليكم. باهي، الوغ حسب لومبلوا دو طون تاعنا، نهار الاثنين امس عندنا كور نتاع ادمينستراسيون. حطيت لكم فيديو في الجروب نورمالمون تكونوا شفتوه. انستالينا فيه شويه بي اف سانس، وحطيت لكم فيه لي فيديو نتاع سيزيات حمدي باش تشوفوا بار ديتاي كل فونكسيوناليتي كومون لوتيليزي اتسيتيرا. وبالنسبه للادمينستراسيون باش نقعد معناها من هنا لين تكمل دو سيمين دونسينيومون ا ديستونس باش تقعدوا تتبعوا في الفيديوهات نتاع سيزيات كيفاش باش يعمل بورتاي كابتيف. سورتو بالله يركزوا لي على الفيديو نتاع البورتاي كابتيف، وركزوا لي على الفيديو نتاع البلوكر بي اف بلوكر نيو جينيريشن هذاك اللي بلوكي فيسبوك، ونتاع سنورت. الثلاثه هذوما نحبكم تركزوا عليهم، سورتو ثلاثه هاد لي تروا موديول هذوما. نعاود، الموديول الاولاني البورتاي كابتيف، معناها ما تخلي واحد يدخل الانترنت اللي يعطيك ان نون دوتيليزاتور مود باس، فما فيديو عليه. الفيديو الثاني ولا الطاشة الثانية اللي باش تعملوها نتاع شو قلنا هنا سنورت في الاخر. الور نتاع البلوكر هذيك نتاع الفيسبوك. النقطة الثانية مش لازم مش تاع فيسبوك، هي نتاع اي سيت اونتر بارونتيز، اما واخذوا فيسبوك كوم اكزومبل معناها. اما الموديول هذاك تعطيه اي سيت يديتكتي لك لي زادريس اي بي نتاعو كل كا ويبلوكيهم، يعمل ميزاجور افير اي ميزور. والثالث السنورت اللي هو ستان ديتكتور دانتروجيون للسوسيتي، يديتكتي اي محاوله نتاع انه واحد يدخل من برا على السوسيتي نتاعك ويبلوكيه. داكوردو، ثلاثه نقاط هذوما سيرتو ركزوا لي عليهم. وكان عملنا ثلاثه نقاط هذوما في الجمعتين هذوما حاجه خارقه للعاده. تعلمنا اكثر حاجات باهين في في البي اس اس، واكثر دي موديول مستعملين في لي سوسيتي. ابار بيان سور لي ريغل دو فلتراج، ولي ريغل دو فلتراج ما فيهم حتى شيء، دوك مغابين نقراوهم مع بعضنا في الكلاس. انا رتحوا لي مثل لي تروا موديول هذوما ساعه نحب نتهنى عليكم ان انتم تعرفوا تميتريزوهم. وسي زياد الى تري بيان اكسبليكي لي موديول هذوما لي تروا فيديو هذا واضح. هذه بالنسبه للموديول نتاعنا نتاع لادمينستراسيون دي سيرفيس ريزو. يكملوا دو سيمين ميتريزيو لي تروا موديول هذوما، أن نكون فرحان برشا، وانتوما تكونوا حصلتوا معلومات باهية ياسر. وأي واحد بيان سور عنده مشكلة يتصل بيا، متوفر على الميل على الفيسبوك ديما تعرفوني تكلموني نجاوب وقت نجاوب. باهي، الور باش نخصص الوقت اللي ميزال نحب نقدم شوية في ال بي يا جماعة، مالغري اللي احنا ما عندناش فيه اكزامان، اما ميزالوا دي شابيتر تحفونين ياسر في الفورماسيون نتاعكم انتوما، وعندهم بالحق امباكت كبير على خدمتكم نهار اخر. هنا اليوم باش نكملوا ان شاء الله البروغراماسيون شاء، شفنا فيها كل شيء. شفنا فيها الايف واللي بوكل، شفنا فيها لافيكتاسيون، شفنا فيها كل شيء، وعملنا با مال ديكزارسيس. داكوردو. باهي، اش مازال لنا؟ مازال لنا لي تابلو اي لي فونكسيون باش نشوفوهم اليوم. داكوردو، معناها كل حصه مازالت راهي نتاع ال بي. وكما قلت لكم بالنسبه للادمينستراسيون شوفوا لي 3 موديول حسب لي فيديو. انا بعثت لكم البلاي ليست نتاع سيزيات اللي يحب يتبعهم الكل معناها خير وخير. انا واحد من الناس طالب كان لي 3 موديول هذوك. داكوردو، والفلتراج معناها لي ريغل نشوفوا مع بعضنا في الكلاس ان شاء الله نكون واضح في النقطه دي. باهي، الور بالنسبه للبي اليوم باش نكملوا ان شاء الله البروغراماسيون شاء. الفيديو ماهوش باش يكون طويل، ونحاول ديما نعمل بوز من وقت لوقت كي نكتب بروغرام باش ما نطولش عليكم الفيديو، خاطر ابارامون عندكم مشكله في الكونيكسيون تاع انترنت. وسامحوني كان باش نقلقوكم، كان باش نقلقكم. راهو تنجموا تتبعوا سيزيات ولا تعملوا لي تي بي كان تيليشارجيو البي اف سانس، والبي اف سانس الطاي نتاعو راهو يظل يمشي في الان جيجا حاجه كيما راهو يا جماعه. logiciel système d'exploitation نشوف لكم alors Linux PF5. لا الحمد لله هي 600 ميجا. اللي عنده انترنت في الدار سي با غراف، اما اللي يكونكتي بالتليفون ولا حاجه 600 ميجا مش شويه. اما يلزمنا نتابع الفورماسيون تاعنا. لو كان عندي طريقه كيفاش نوصله لكم لدياركم نوصله لكم، من الغالب ما فماش طريقه في كل الحالات. حتى كان بارتاجيه لكم اني بالدروب بوكس اون فان كونت فوزالي تيليشارجي. ودايور الفيرسيون دي ماهيش اخر فيرسيون، ماذا بكم تهبطوا 2.5.1 اللي حكينا عليها امس، اللي هي باش تعطيك لي موديول اتسيتيرا.
وديما تاكدوا في الماكينه بي اس 100 اللي انتم عندكم انترنت، واخدموا كيما عملنا امس. عندك كارت نات وكارت في ام نت ان. الكارت نات في وسطها تخلي دي اتش سي بي، والفي ام نت ان تحي دي اتش سي بي. علاش؟ خاطر قلنا لو بي اس 100 il va faire office، هو اصلا il va faire office d'un serveur دي اتش سي بي، هو باش يخدم كسيرفر دي اتش سي بي. واضح؟ باهي نجيو توا للتابلو. لي تابلو في الكور البي دي اف اللي عطيته لكم في موجود فيه كل شيء كان لي تابلو اي فونكسيون. ما ساعتها ما خلطنيش الوقت، وديفو في الكور نتاعي ناقص الدو بوان هذوما. اما توش نكملوا مع بعضنا في الفيديو هذا. فما سيت هذايا، ودايور يا جماعه في البروغراماسيون شيل بارتي 2. ديجا الفيديو هذايا عندكم عطيته لكم في 30 مينوت 32 سكوند. البارتي اللي مازالت هذه الكل تحكي على لي تابلو. معناها كان تحب ترجعوا وفيها اكزرسيس على لي تابلو. معناها تابلو 1 وتابلو 2 عملنا لهم فيزيون وردينا تابلو 3 فيه لو كونتوني دو تابلو. هذا اكزرسيس ديجا موجود في الفيديو هذا اللي هو حضرت لكم قبل البروغراماسيون شير بارتي 2. تلقاوها في نفس البلاي ليست. داكوردو؟ معناها ابارتير تنجم تقدموا حتى ل 30 دقيقه، الا قبل هذا الكل شفناها في الكلاس. باهي تمشيو ل 30 مينوت وتتبعوا البارتي اللي مازالت الصغيره هذه، والاكزرسيس اللي في وسطه طبقوه زاد نتاع فيزيون دو تابلو. باهي اما هاني باش نعاود توا وفي الفيديو هذايا فما الليان كان تشوفوه هنا، الليان نتاع السيت هذا. وطول ان شاء الله كان ذكرت نحطه لكم في الديسكريبسيون نتاع الفيديو الجديد هذايا. باهي المنيوش فيه هنا. تقول لي بسرعه تعاود فيه، نعاود فيه على خاطر في البارتي هذيا زرتو فيت في، خاطر الفيديو هذا ما حضرتوش لكم انتم، حضرتوا جماعه ايزيمان في البريود نتاع الكورونا قاعدين يريكزوا. البريود نتاع الكورونا الكل عديتها ساعتها نقري ا ديستونس ونعمل في دي فيديو لجماعه ايزيمان. باهي اما الفيديو هذا باش يكون لكم انتم ان شاء الله، وباش يكون بلو ديتايي. الوغ انتروديكسيون او تابلو اون باش. اون باش بورن ايلين شال اللي هو الشيء اللي نخدموا عليه. Ben, comment créer un tableau, comment afficher un tableau et un case ou le contenu كامل, comment lire un élément, comment modifier un élément, l'affichage de la liste des clés, clés نقصد هناك les indices يسمى جماعة تسمى les clés. Ben, obtention de la taille d'un tableau, كيفاش نعمل pour avoir la taille d'un tableau, destruction d'un élément du tableau, destruction d'un tableau entier كامل معناها. وهي بور اون سافوار بلوس. فما حاجات هنا في لي تابلو يعطيهم لك بروغراماسيون شيل، ما يعطيهم لكش حتى لونجاج اخر، لا سي لا سي بلس بلس لا حتى شيء. الله اعلم في لي لونجاج جديد مانيش قادر نتبع فيهم، اما في لي لونجاج هما دوت نت و الفريم ورك دوت نت ولا دوت نت كور وكل شيء جديد هما بالكش فيهم لي زوبسيون هما ما نتصورش. حصلوا قوه رهيبه لهناك في المانيبيولاسيون نتاع لي تابلو. نبداو بالكرياسيون دان تابلو. باهي اول حاجه نحب نوريكم شيما ساعه. ان تابلو تعرفوا انتوما بيان سور سي كوا ان تابلو، معناها الديفينيسيون والكونسيبت نتاع التابلو اللي هو انسومبل ديليمون كونتيغو. كي نقول كونتيغو معناها في جرة بعضهم في الميموار دي كاز هكا. التابلو هذا نجم يكون ان تابلو دونتيي في لي لونجاج العادي. التابلو هذا نجم يكون ان تابلو دونتيي ولا ان تابلو دو كاركتير والا معناها والا ان تابلو دو كيلكو شوز دو تيب كيلكونك. ما تجيش تحط هناك مثلا ا وهناك تحط بونجور ولا ا ولا بي ولا سي في لي لونجاج الاخرين. في لي تابلو بالنسبه لي تابلو نتاع الشيل تنجم تعمل لك، تنجم تحط هناك اونتي، هناك كاركتير، هناك كلمه، هناك اون شين كامله تنجم تعمل لك. باهي لي كلي نتاع التابلو تبع التابلو دون فاسون جينيرال. باهي لي كلي نتاع التابلو اللي هما لانديس اللي تعرفوه في لي لونجاج دو بروغراماسيون انه لانديس هو رقم الكاس. وفما دي لونجاج لانديس يبدا من ا، واغلبيه لي لونجاج اللي هما سورتو بازي على سي والديريفي نتاعو الكل لانديس يبدا من الزيرو. وبيان سور الباش والاس هاش ولا لونيكس تعمل بالسي. الوغ لي تابلو يبقى اول انديس يبدا عندهم زيرو. هذا الانديس 0 1 2، يعني كي نقول لك الكاز اللي الانديس نتاعها 2 معناها راهي التروازيام كاز. باهي هذا نورمالمون كل تعرفوه في السي. اي فما فازة قوية ياسر اللي هو الكلي نجم يكون موش نومرو.
ينجم يكون كاركتير، ينجم يكون حتى كلمة. شو معناها؟ توا تاب دو زيرو ما هو الكاز هذيا، تاب دو ان الكاز هذي، نجم نقول تاب دو ا هي الكاز هذي، تاب دو بي هي الكاز هذي، تاب دو سي هي الكاز هذي. ريتو الكلي وليت نستعمل فيه مش انديس نومرو، الانديس ولا اسوسياسيون يسميوه، ولا حرف، ونجم نعملها كلمة كاملة راه. يعني كان نكتب تاب دو طارق، تاب دو ايزاد، تاب دو مهدية اتسيتيرا. تقول لي مسيو لازم يكونوا ا بي سي في جور بعضهم؟ لا، تنجم تكون الكاز الانديس نتاعها لهنا. واضح؟ باهي. كومون اون رومبلي ان تابلو؟ برغم مش نسبق شويه الاحداث، احنا مش نتبعوا باش نتبعوا الفيشي السيت هذاك، اما دون فاسون في لي لونغاج. كومون اون رومبلي ان تابلو في لي لونغاج الاخرين؟ نعملوا بوكل من الصفر حتى للطاي نتاع التابلو اللي هو نجم يلزم يكون ديكلاري اوبارافون على الاول. التابلو ماكم تعرفوا الطاي نتاعو فيكس اونتر كيمي، راه فما دي لونغاج معناها يسمح لك انك تديكلاري ان تابلو بلونغور، وفي وسط الكود سورس تنجم تعمل رو ديكلاراسيون نتاع نفس التابلو تبدل له الطاي. اما ديما الطاي فيكس، فهمتوني؟ بدلت الطاي صحيح، اما ديما الطاي فيكس. كان الطاي 5 رديتها 3، اما 3 باقي فيكس. ولي تابلو ديما الطاي نتاعهم فيكس. بالنسبه لليونيكس قد ما تزيد انت قد ما يزيد هو. ودايوغ ما فماش في الديكلاراسيون تاع تنجم ديكلاريشي خاص تابلو في الشارع، وحتى كان ديكلاريتو جوست بور دير اسكو يخدم بالليزانديس ولا بالاسوسياسيون، ما عندوش داخل بالطار. كان باش تخدم بالاسوسياسيون الفو ديكلاري التابلو بطريقه سبيسيال، كان باش تخدم بالليزانديس الفو لو ديكلاري بطريقه سبيسيال، ولا ما ديكلاريش اصلا. كي ما ديكلاريش ديما يخدم بالانديس. كومون رومبلير ان تابلو في لي لونغاج الاخرين؟ يلزم اون بوكل، بوكل سوا بالفور سوا بالوايل. والقاعدة في الدو كا تقول لك انه فو با ديباسي اللونغور نتاع التابلو. داكوردو؟ هذوما في لي لونغاج اللي نعرفوهم الكل. بالنسبة للسيد هذا بور رومبلير ان تابلو تنجم تفكسيه من الاول، تعملو كونستون، تنجم تعبيه ببوكل، تنجم يا جماعة تعبي الكاز هذيا والكاز هذيا وتقول له حط لي الفالور في الكاز هذي. هذا في الديكلاراسيون نحكيها. باهي. يقول قايل بالنسبه باهي تو مسيو حطينا فالور هنا وفالور هنا وهذايا ما شفناش وحطينا فالور لهنا. التابلو ريالمون شنو هو التابلو اللي في الميموار؟ التابلو في الميموار متكون من هذه وهذه وهذه. كي تقول له انت شنو هو متكون من هذه وهذه وهذه، هذه ماهيش ريزيرفي. شي راه هو في الميموار؟ يراه الزيرو والان والتروا، الدو ما يراهاش. معناها هون هكا ربحنا بالميموار. كان تقول له بعد كان تاب دو يصلحها ويولي راه في التابلو هذا. معناها تري فليكسيبل. نرجعوا للسيت كرياسيون دان تابلو. لا كرياسيون مش لازم نقرا لكم، نوريكم ديما الاونجلي نكبر هذايا خاطر بليك تشوفوا تليفوناتكم، اللي ما ننصحكمش تشوفوا باللي تليفون، وديما فو باسي اون مود اتش دي تشوفوا لي فيديو. هنا الفالور سماها تاب ان ريتو الدولار هذيا، الدولار هذيا نتاع الشير نتاعنا اللي هي هذيا. الدولار هذه معناها ما تكتبش انت الدولار. داكوردو؟ وما قلت لكم لي ليني اللي في سكريبت شيل الكل هما دي كوموند شيل كون بو اكزيكوتي على الشيل ديريكت. داكوردو؟ في وسط بروجرام شيل اون بو افكتي للفاريابل ا 3 ولا هاي نجم نعملها حتى اون مود كوموند. داكوردو؟ هكا علاش ديما تراو الدولار هذا ما نحبش يدخلكم بعضكم، ما نحبكمش تكتبوه. طابلو انديس هنا تنجم تصدمي الى تحب. انا نحب كلمه تاب جوست بور سامبليفي، اما هنا كي يحب يقول لك راني نخدم اباز دانديس. نرجعوا للشيما فيت في مانيش نحب نطول الفيديو. الوغ معناها باش نخدم بالطريقه هذه، معناها بور اكسيدي على بروميير كاز باش نكتب تاب دو زيرو تاب دو ان، مش باش نخدم مود اسوسياسيون. تنشوفوهم الزوز. تابلو دانديس. الوغ هنا كاين اسم الفاريابل اش حط؟ اول كاز حط فيها ان، ثاني كاز حط فيها كلمه دو، وثالث كاز كلمة تروا، والرابعة حط فيها كلمة كات. هنا كاين ستان تابلو دو كوا، اللي يقول ستان تابلو دو شين دو كاركتير هكا ولا؟ وبالنسبة لي هو ما عنده كيف كيف.
المهم هذا ليليمون الاول، هذا ليليمون الثاني اللي الثالث في الرابع. يكونوا انا مش حاطط هنا كاين مش مشكل ما يقلقوش. باهي تنجم تديكلاري بالطريقه هذه. ماهيش ديكلاراسيون هذه يسموني دي افيكتاسيون. كيما قلت لكم كي تعمل تابلو وتبدا تافيكتي ديريكت من غير ديكلاراسيون معناها راك تخدم بالليزانديس. باهي تابلو تيري با انديس تنجمو تسموه نتوما تاب تنجمو تسموه ايزات كيما تحبوا. الوغ حط في اول كاس حط كلمه فراي، وهناك ليلى في الدوزيام كاس، وبعد كده قالوا امشي لي للكاز 42 وحط لي فيها كلمه بندر، ومن بعد كده يحط لي كلمه فليكسو. برب نقراو هنايا دون سيت اكزومبل لانديس زيرو في وسطه فراي، والان في وسطه ليلى، وال42 فيها بندر، وال43 فيها فليكسو. Les autres valeurs, les autres indices sont des chaînes vides. معناها فري. اما التابلو هذا لو كان تقول له افيشي لي الكونتوني نتاعك يا تابلو باش يكتب لك فراي ليلى بندر فليكسو، الكل ما فيشيهمش. ولو كان تقول له اعطيني الطاي نتاعك، ركزوا معايا توا كي واحد يخمم بالمنطق يقول انت توا حطيت في ال 42 كلمه وفي ال 43 كلمه، كي نقول له الطاي نتاعك يلزمني الطاي نتاعك قداش، يلزم يقول لي الطاي نتاعك 43، لا يقول لك 4، الكل ما يراهمش. كان تقول له اعطيني لي زانديس اللي فيهم حاجه باش يقول لك 0 1 42 43. القوه هذه راه ما تلقاهاش في اللي لونجاج الاخرين. باش توصل للريزولتا لازمك تعمل انت دي فونكسيون، انت تبروغرامي دي فونكسيون بور اريفي ا سو ريزولتا ولا الريبونس كيما هكا. بون توا لي تابلو اسوسياتيف قال لك peuvent être créés à la même manière mais les clés قال لك هناك doit être précisé pour chaque élément. شوفوا هناك هذا اسم الفاريابل اللي هي ما عندها حتى دخل. شوف اش حط اول كاز الانديس نتاعها والكلي نتاعها كلمه ا. ثاني كاز الانديس نتاعها ولا الكلي نتاعها دو. يعني توا اللي تنجم نكتب تاب اسوسياسيون اونتر بارونتيز دو ا، ما عادش دو زيرو. داكوردو. وبالطريقه هذه تقول لي مسيو شنو القوه نتاعها تستحقها هذه، ودو نعملوا اكزرسيس نستحقوا فيها الاسوسياسيون. هاتو نعملوا مع بعضنا اليوم اكزرسيس نستحقوا فيها اسوسياسيون، ولو كان ما تعملهاش بالاسوسياسيون تعملها باي لونجاج اخر باش يولي اكزرسيس صعيب شويه. الوغ بالاسوسياسيون تو تشوفوه بالطريقه هذه باش يولي ساهل. باهي اما باش تنجم تعمل حاجه كيما هكا نتاع اسوسياسيون يلزمك تستعمل ديكلاراسيون هذه. تولي تعمل ديكلار موا ا اون ماجيسكول تابلو اسوسياسيون ولا تسمي لا تحب انت. كي تعمل موا يعرفك اللي انت باش تخدم بالطريقه هذه نتاع الاسوسياسيون. ولي كروشيه لهنا راهم لازمين. هذه باش تخدم بطريقه بالليزانديس. وكما قلنا التابلو اللي يخدم بالانديس تنجم ما تديكلاريش اصلا. باهي نجيو لهنا. هناك يعمل منه ديكلاراسيون منه افيكتاسيون. هناك طريقه سهله ديكلاري موا تابلو انديس. حط في التاب دو زيرو، سامحوني هو تابلو انديس انا نقول تاب باش نسهل الامور. حط تاب دو زيرو حط فيها 1، تاب دو 1 حط فيها 2، تاب دو 2 حط فيها 3 ايتترا بالطريقه اللي نعرفوها. لهنا خدم بالاسوسياسيون، ما عادش فما كلمه 0 1 و 2 ولات فما كلمه 1. اما كلمه ما عادتش النومبر ولا شين. حاولوا يفهموها الكلمه دي شين. كي نقول لهنا هو المشكله في الاكزرسيس هذا باش يدخلنا بعضنا ما بين اللي هي اونتي اللي هي هذه، باش يدخلنا بعضنا ما بين علاش نحبكم تركزوا ما بين هذه وما بين هذه. هذه راهي اون شين وهذه سي ان اونتي. داكوردو. معناها نجم هنا هذه في عوض نكتب ايزات، هنا نجم نكتب مهديه. هذيك باش نقصدو بها لاسوسياسيون. باهي ريد اونلي. باهي هناك باش ديكلاري ان تابلو جوست تقرا منه برك. باهي افيشاج دان تابلو. باهي في لي لونغاج الاخرين
pour afficher le contenu d'un tableau تعمل بوكل هكا ولا. شوفوا بالنسبة للشال متاعنا كيفاش البروغراماسيون شال. باش نكوبي هذه باهي منحبش نخدم هاك. الور ريد اونلي لا منحبش ريد اونلي نحب. الور زيد نكبر بالله في لافيشاج خاطر نعرفكم باش تدخلوا باش تحلوا الاورديناتور. زوم افون الور déclare moi A فوالا. وديما لافيكتاسيون ما فيهاش بارونتيز. الور اش عندي 1 2 3 4 انتري. توا كاسكو جي كريي في الميموار ان تابلو. الكاز الاولى تاب دو 0 فيها كلمة 1، تاب دو 2 فيها كلمة 2، تاب دو 3 فيها كلمة 3، تاب دو 4 فيها كلمة 4. باهي شوفوا يا جماعة كيفاش نافيشي التابلو الكل مرة واحدة. الور ايكو لو كونتينو ونحلو لي زاكولاد هذوما ونكتب تاب دو لا هذيك باش بور اكسيدي ان كاز اماني حاجتي بالكل. وهكا تنجح. مش هذه هاي هاي سيدي هو في شارك ان تابلو. ريتو كومون افيشي ان تابلو اون انتي. باهي بور افيشي اون كاز تو تكتب لانديس سهلة ما فيها حتى شيء. باهي الحاجة دي نتصوركم كنتوا تستنتجوها غير ما نوريها لكم يعني. الور باش ناخذ ليكزومبل هذا نخدم عليه. انا باش نبدل الكونتوني على خاطرو باش ما يدخلوش بعضنا. الور تاب 2 A B C. اور سي نجم نكتب ديرة، نجم نكتب هناك ايزاد هكا بالطريقة هذه. داكوردو اما احنا باش نخدمو هكا باش نسهلو الامور. اونتري. الور ليكو ايكو تاب حاطيني تاب 2 ايتوال. شنو باش يكتب لي لهنا؟ باش يكتب لي 1 2 3. باهي الور شوفو تاب 2 دي زيرو ريتو واش عطاني. أنا حبيت ناخذ إياه. علاش تاب 2 دو زيرو ما عطاتني شيء؟ على خاطر تاب 2 اللي ديكلاري شنو؟ ديكلاري اسوسياتيف. يعني الكلي اللي تحطها لهنا ما عادتش ان اونتيي. لهنا يلزمك تحط الكاركتير ا. يلزمك تحط الكاركتير ا كيما بالضبط خدمت لهنا. داكوردو. باهي الور باش تنحي اون فاريابل من الميموار بالنسبة للشال تستعمل انسيت. انسيت تاب 1 ينحيه من الميموار ولا انسيت تاب 2 ينحيه من الميموار. باهي مش هي موضوعنا اليوم. باهي نكملو. ريد اونلي لهنايا محاجتيش بها. الوغ قلنا بور افيشي لو كونتوني دان تابلو عملنا هذايا. Alors, la différence entre l'utilisation est identique à celle entre les variables spéciales كيما بالضبط في الفاريابل سبيسيال دولار ايروباس ولا دولار ايتوال كيف. شعمل لنا ديكلارا تابلو نتاع تنديس عادي افيش لو كونتوني كامل وهنبدا افيش لو كونتوني كامل. مازالتش حاجه جديده. ليكتور d'un tableau. Lecture d'un élément se fait selon sa syntaxe tableau indice. Voilà. Tab de 0 reçoit maintenant. Tab de 0 reçoit
هذيك الطريقة بون هناك يقرا في إليمون سامحوني مش افكتاسيون هناك ليكتور وهذه عملناها تو ديجا عملناها كنا نعملوا فيها. الوغ اش عمل هنا فراي ليلا مشي ل 42 حط فيها حاجة وال 43 وال 44 ايكو واي نوت وقال له اعطيني الوغ شفتوا الانديس هنا موان 2 شفتوا الطريقة هذه هي pour obtenir l'élément الدوزيام إليمون من الاخر. شو معناها؟ نرجعوا للشال باش نرجعوا لهنا باش تفهموا. الوغ اش عندي لهنا حكايه تاب دو 1 تاب دو 2 تاب دو 3 و تاب دو 4. باهي كي نحب ناخو ديريكت ليليمون هذا كي نكتب تاب دو موان 1 يبدا منه، تاب دو موان 2 يبدا منه، تاب دو موان 3 يبدا منه، تاب موان 4 تبدا منه. معناها شاك إليمون تنجم تاكسيديرو وبالعدد وانت ماشي من الصفر وانت طالع، ولا من اقصى معناها ولا من الطاي نتاع التابلو وانت ماشي بالعكس. شوف الاكزومبل هذايا حط في التاب دو زيرو حط فراي، في الان حط ليلا، نقص ديريكت ل 42 حط بلندر، مشي ل 43 حط ما نجمش نقراها وفليكسو في ال 44. اش قال لنا ايكو واي نوت هذه يكتبها من عنده هو، بعد كان قال له زيدني كل الكونتينيو نتاع التابلو موان 2 هناك تابلو انديس موان 2 هذه راهي موان 1 هذه هي الموان 2. اش قال لك لو ديرني اليمون اي دونك موان 1 واضح. هذا هو مون تابلو دو 3. هذه كلمة 4 ريتو في الكا هذا كلمة 4 هي نجم نكسيدي لها بكلمة مون تابلو دو 3 ولا مون تابلو دو موان 1. الحاجة دي باهية انه تخليك ديريكت توصل لي زيليمون، معناها لي زيليمون اون دو سونس. موديفيكاسيون دان تابلو سهلة ياسر. تاب دو 1 ريسوا تحب تاب 2 عدد هنا تحط بيان سور لو كان هناك سي ان تابلو دانديس، لو كان سي ان تابلو داسوسياسيون تحط تاب دو ا ريسوا كذا، تاب دو بي ريسوا كذا، ولا تاب دو ايزات ريسوا كذا. داكوردو. هاو اللي هناك وراكم كيفاش توقع لافيكتاسيون، وهناك كيفاش بالاسوسياسيون. ديكلارا تاب اسو دو تيب موان زا ماجيسكول. حط تاب اسو دو كولور حط فيها كلمة جو، ايكو تاب اسوسياسيون كولور باش يكتب له جو. داكوردو كيما كل الا والبي والسي اللي خدمناها احنا اكزاكتومون. باهي هنا يقال لك لو كان تابلو اون ليكتور سول الرول ما تنجمش تعمل افيكتاسيون افيشي لا ليست دي كلي. هناك كومون افيشي لا ليست لي زانديس نتاعنا. الوغ هنا ايش عمل ديكلارا ان تابلو دانديس. انديس معناها يخدم هكا بالزيرو والان والدو كيما تعرفوا قبل. باهي وين الوغ هنا يا ريتهم il n'a pas indiqué numéro لهنا. الوغ بار ديفو هذه باش تمشي في الصفر، وهناك باش تمشي في الدو، وهناك باش تمشي في التروا، وهنا باش تمشي في سامحوني هذه باش تمشي في الزيرو، وهذه باش تمشي في الطاب دو 1، وهذه باش تمشي في الطاب دو 2، وهذه باش تمشي في الطاب دو 3. خاطر il n'a pas سبيسيفي، مش كيما في الاكزومبل هذا مثلا قالوا امشي للكاس 42 وحط لي فيها كذا. الوغ هناك باش ياخذ الامر بحكايه طبيعيه. الوغ شو لي زانديس اللي تعباو بالطريقه دي؟ تعبى الزيرو والان والدو والتروا. خاطر ديكالي. الوغ كي تعمل هناك بالطريقه هذه ريتو كي تنحيو هذه كي تنحيو لي بوان ديكسكلاماسيون، كي تنحيو لو بوان ديكسكلاماسيون شويه يافيشي لك هذه تافيشي لك الكونتوني نتاع التابلو. شفناها الساعه كي تجي قبل اسم التابلو تعمل ان بوان ديكسكلاماسيون كيما هكا يولي يافيشي لك لي زانديس. كيف لهنا شو لي زانديس اللي عنده ولا لي كلي يتسماو؟ عنده كلي اسمه ا وكلي اسمه 2 وكلي اسمه 3. الوغ يكتب لك 1 2 3. هذا خاطر دان تابلو اسوسياتيف.
شوفوا لهنا محلاه. ديكلار موا ا بالانديس. شوف حط في الزيرو حط فراي كما قلنا الساعة، في الان حط ليلى، في الكارون دو حط بندر، وفي الكارون تروا حط فليكسو. كي تقول له اعطيني لي زانديس المعبين يعطيك 0 1 42 43. شفتوا القوة لهنا في الشيال. لي زيليمون اللي ما بين هذوما الكل اللي كان ما يشبههملكش خاطرهم دي شين فيت. الور يعطيك كان لي زيليمون اللي حاجتك بيهم. الور تعطيكم شي ايديا هذيا. الور بور باركورير التابلو هذا، بور باركورير التابلو هذا حيت نعملو اكزرسيس فيت في فيت في فيت في بور باركورير اي افيشي شاك اليمون وقبله كلمة ايزاد. هو علاش قلت لكم الحاجه دي قبل كلمه ايزاد؟ خاطر كان باش نقول لكم نعملوا اكزرسيس بور افيشي لو كونتوني دو تابلو تقولوا لي مسيو فاش تخرف. ما هو اكتب هذه، اكتب هذه غير نحي البوان ديكسكلاماسيون ديجا معناها هو اوبسيون موجوده. اما لا باش نكتب هذه، باش نكتب ايزاد دو بوان فراي، ايزاد دو بوان ليلا، ايزاد دو بوان بندر، ايزاد دو بوان فليكسو. هذه ما نجمش نعملها الباتش، هذه لازم تعمل انت بروغراماسيون شير فيت في نخدم بعضنا ان شاء الله نخرج هاكم معايا. الوغ نانو تاب 1.sh. الوغ هناكايا سيغمون بلي تنجمو تعملو بوز باش نقول لكم باش تقول لي مسيو انت علاش باش يعطينا الكريس هذايا باش ندير نحل في الفيناتر غلطة. الوغ الثلاثة سطور هذوما هما اللي جابوا لي ليدي تاع الاكزرسيس. الثلاثة سطور هذوما هما اللي جابوا لي ليدي نتاع الاكزرسيس. والتابلو باش نديكلاريه بالطريقة هذه في وسط البروغرام شيل نتاعي. الوغ تعملوا بوز، تخمموا شوية في مخاخكم كيفاش باش يكونوا السطورة نتاع الديفلوبمون نتاع البروغرام شيل. بعد تالي تنحيو البوز وتشوفوا السوليسيون مع بعضنا. يلا نزلوا على البوز. باهي نورمالمون رجعتوا تو. نحلف عليكم منزلتوش على البوز مش نرجع. باهي الوغ هذايا منحبوش شكل التسمية. الوغ تاب دو هاي ياسر. هنا يجي ديكلاري. شوفوا يا جماعة فور فار إن. الفور كيفاش تخدم عندنا؟ تعطيها ليست ولا؟ أي سيدي شوفوا لهنا شعطات. استغفر الله العظيم. شوفوا هنا شعطات. شوفوا الفالور هذيا شعطات. عطاتنا ليست ولا؟ الور هاتها. هات إن الجيرسات كالعادة كل الجيرسات. باهي شو صوف لهنا باش نبدل اسم التابلو خاطر راني نخدم بالطاب 1. alors d'où écho isette 2 points le contenu de var دعنا. نورمالمون يا جماعة هكا ليكزرسيس كمل. باهي هذه شفناها في الكلاس. هذه elle sera remplacée par quoi؟ par حسب ما قال في السيت هذايا. استغفر الله العظيم. حسب ما قال في السيت هذايا باش ترجع كلمة 0 1 42 43. سامحوني عاد هنا كاين باش يكتب لي 0 1 2 43. هنا يا ربي 0 1 42 43 ما حاجش هكا حاجه بالكونتوني عاد. هكا حال الصيام. الوغ الكونتوني نتاع نحب معناها نحب يكتب لي ايزاد فراي 2 بوان فراي ايزاد معناها الكونتوني نتاع الكاز ما نحبش يكتب لي لانديس. الوغ لو كونتوني دو تاب 1 فوالا هكا ولا le contenu de table de 1 دولار دو var. هذا باش ياخذ لنا الانديس والتاب دو 1 نتاع الانديس هذاك باش ترجع لي الريزولتا. باهي
Alors, CTRL X, oui, entrée, chmod U plus X, tab 1.sh, tab 1, tab 1.sh. Error syntaxe. وين قال لي ligne 1 erreur de syntaxe près de inattendu. Alors عندي سباس ناقصة. لا يسامحوني، الغلطة وين لهنا؟ هات نكزيكوتيها ديريكت على الباج ترى. تكرار وانسى تاب دو 1. وين المشكلة؟ الساعة يا أخي خلينا نرجع شوية للي خدمناهم الساعة. باهي شبيه هذي قبلها. سامحوني، ربي يسامحهم. لهنا في السيت ما عمل غلطة. هو وين الثلاثة سطور اللي قلنا عليه؟ هو غلط لنا. هو هنا كي غلط ناقص ليغال هذي يا جماعة. واضح. باهي الوغ نرجع للبروغرام تاعنا. فوالا معندناش افيكتاسيون. الوغ كونترول اكس وي انتري ونكزيكوتيو البروغرام تاعنا. الوغ ريتو تكتب فراي ليلى بندر وفليكسو كيما حبينا احنا بالضبط. علاش؟ خاطر لي زانديس اللي رجعوا له هو 0 1 42 43. باهي ياسر. الوغ اوبتونسيون ايوا. الوغ قبل كلمة التابلو ريتو هذه ديما موجودة كي تحب تاخو فالور سبيسيال على التابلو، كي تحب تاخو معلومة سبيسيال مش الكونتوني نتاع لي كاز، كي تحب تاخو معلومة سبيسيال على تابلو ديما اونتر كروشي تعمل هذه داكوردو. اما قبل التابلو ينجم يكون عندنا البوان ديكسكلاماسيون والا الدياز. كان البوان ديكسكلاماسيون يعطيك لي كلي نتاع التابلو نتاعك يا اما اسوسياتيف ولا افيك انديس، وكان تعمل دياز يعطيك الطاي نتاع التابلو نتاعك. مش الطاي معناها قداش فما من اليمون معبي، في التابلو. يلا هات نحطو هذا في البروغرام شيل اللي عملناه نانو. الو في اخر الفور نكتبو لا taille du tableau égale coller table de 1. باهي ياسر. الوغ بالرغم هناك يا جماعة شوفوا اللوجيك يقول لك الطاي نتاع التابلو هذا باش يكون 43. راهو علاش؟ خاطر الزيرو حطينا فيها والان حطينا فيها، وهذوما بيناتهم الكل مش محطوطين اما يلزمهم يكونوا مصنوعين نورمالمون. ال 42 فيها وال 43 فيها. الوغ الطاي نتاع التابلو نتاعي 43. وكما قلت لكم الساعة راهو لي كاز اللي في وسطهم الكل ماهمش موجودين، حتى في الميموار ماهمش موجودين، اما تنجم تعبيهم. يعني كان تقول له توا طاب دو 3 يجي لهناك ويعمر لك يصنع لك كاس اخرى. فليكسيبيليتي دون فاسون ماهيش عاديه معناها. وما يفهم قيمه الكلام اللي نقول فيه هاني كان واحد خدم باللي تابلو باللونغاج سي ولا بالسي بلس بلس ولا حاجه معناها الى جيري لو تابلو باش يفهم شو معناها باش يفهم قوه الشال.
الوغ هنا فوالا كهو. الوغ كونترول اكس وي اونتري ونكزيكوتيو البروغرام تاعنا. لا كوموند انتروفابل في اللينيا 7. مكتبتش ايكو واني مكتبتش ايكو. Alors, CTRL X, oui, entrée, la taille du tableau égale à 4. بالرغم l'indice نتاع فليكسو شنو هي يا جماعة؟ 43. برا نشوف هنا اللونجاج اللي يخدم لك الخدمة هذيا. Attention, les indices pouvant être choisis selon la taille, forcément pas grand indice augmenté de 1. ريتو الكلام اللي قاله هو قال لك تمشيش تحسب الطاي نتاع التابلو هو اخر انديس، معناها تقرا حساب اخر انديس. لا راهو مو صحيح. on peut supprimer destruction d'un élément du tableau. في اللونجاج في البروغراماسيون باش ديما la destruction d'un élément ديما تقابل l'instruction انسيت، وديجا قلت لكم عليها الساعة. كي تعملوا انسيت تابلو تعطيه كاز معينة، ما عادش يرى الأصل اللي هي موجودة، تتنحى كومبليتمون. كيفاش نجرب والله في البروغرام تاعنا كيفاش نجربوه؟ باش نحى هذه التابلو طيب تاع التابلو شفناها. الوغ اش يعمل هنا؟ لهنا افيشيهم الكل، و اونتر بارونتيز شنو افيشه هو؟ تذكروش لي زانديس شنو؟ 0 1 42 و 43 هكا ولا؟ توا هاي كومونتير معناها اللينيا هاي ne sera pas interprétée. باهي الوغ شوفوا باش نعمل. انسيت تاب سمحنا تاب 1 2 42. اش عملنا توا؟ اون ا ديتروي ليليمون هذا. ايه التابلو نتاعنا شو ولا يا جماعه؟ ولا فيه فراي في الانديس 0، ليلا في الانديس 1، وفليكسو في الانديس 43. لهنا باش نقولوا توا اكتب لي التابلو الكل ايكو تاب 1 ابري، ما تكتبوش لو اكسون دوغو والجراف كل شيء. ابري ديستركسيون ايغال، وباش نقولوا لهنا كونتينيو. كيفاش نافيش يا جماعة الكونتينيو نتاع تابلو كامل؟ نعملو هكا ونكتبو اسم التابلو تاب 1 ونكتبو يا إتوال يا إما دايرو باس هذيك. فوالا. لو كان الديستريبسيون نتاع الكاز 42 تمت بنجاح باش يكتب لي فراي ليلا وفليكسو، وبندر موش باش يكتبها. بندر ناقصين كلمة بندير احنا في تونس، استغفر الله العظيم. باهي الوغ انسيت ايكو. الوغ نشوفو CTRL X, qu'est-ce que ça va nous donner? J'exécute le programme. Tab après, ريتو فراي نحاها التبندير تنحى والحمد لله. ريتو خاطر جي ديتروي ليليمون هذا avec l'instruction insert. alors ليليمون هذاك تنحى من التابلو. destruction d'un élément d'un tableau entier هذيك باش تنحي التابلو كامل من الميموار، تعمل انسيت واسم التابلو. هذوما كل ينجحوها. اعمل لو بلو سامبل انك تكتب اسم التابلو باغ اكزومبل بور ان سافوار بلوس. هذوما لي تابلو الكل يا جماعه معناها اللي تنجموا تعرفوها على التابلو الكل. ان شاء الله يكون واضح وما تنجموا راهو تولوا تخدموا شويه على لي تابلو الا ما تابليكيو كيلكو اكزرسيس. الوغ ليكزرسيس اللي في الفيديو الاخرى اول ما قلتها لكم، الفيديو اللي هي بروغراماسيون شيل بارتي 2، ليكزرسيس الموجود بعد دقيقة 30. قلنا يعمل فيزيون نتاع دو تابلو، تعطيه تابلو 1 تابلو 2 يصنع منه تابلو 3 الى فيه لي زيليمون الكل اللي كاين. توا نخممو في باش نعملو اكزرسيس مع بعضنا يا جماعة. كي فا فير لا سوم دو دو تابلو، باش تخدموه بطريقة سهلة وما تكونش نعقدوا الأمور شوية بشوية.
باهي. نانو سوم تاب بوان اس هاش. كلمة بوان اس هاش ماهيش اوبليغاسيون، النوسيون تاع اكستونسيون في اليونيكس كاملة ماهيش اوبليغاسيون. باهي. كونترول نقول لكم علاش. على خاطر في الانستركسيون فما كومون سافوار لو تيب نتاع الفيشي، فما انستركسيون اسمها فايل. وينو هو تاب 1.sh تعطاها الفيشي. هنا تقول لك اسكي تو ريتو خاطر سام فيشي اسكي. تقول لي مسيو كيفاش اسكي هنكزيكوتيو فيه؟ لا رد بالك خاطر سان سكريبت شال وانت زدتو الدروا نتاع الاكزيكيوسيون ولا يخدم، اما سي با ان فيشي اكزيكوتابل. الفيشي اكزيكوتابل هو ان فيشي بينير. تراه ناخذ اكزومبل تراه ls سلاش بي الريبرتوار هذا فيه دي فيشي بينير. الوغ خلينا نشوف اسكو كلهم ديسكريبشال ولا بون ما يلزمش يعطينا هو توا، اما باش نشوف مثلا فايل سلاش بين واش نختار حاجة تنتمي للبين كيما هذه. اسكي ديسكريبت هذوما كلهم ديسكريبت باهي. alors ls slash sbin ترى ll ترى خلوجوا على كلمة نحن ll slash sbin. نحب نلقى في شيء اكزيكوتابل، نحب نقول لكم معناه له بيناري. alors لما نقول ديسكريبت سامحوني بالله وريز ls سلاش بين ls باهي هاو ls هذه ما تنجمش تكون سكريبت راه فايل سلاش بين. لو وجدت على الفونكسيون ls وين هي شوف اش قالكم يا جماعة. حسب هناك يحب يقول راه ستا LSB shared object version linked interpreter 64 bits etc. الحسب لهناك il a détecté que ls c'est un exécutable. لهنا تعطيه ايماج يقول لك اللي هي ايماج، تعطيه فيشي زيب يقول لك اللي هو فيشي زيب. لا فونكسيون فايل هي معناها لونيكس ينجم يعرف التيب دو فيشي ابارتير من لونتيت نتاعو. معناها كي يشوف الفيشي ينجم يعرف التيب نتاعو. معناها كلمة معناها الاكستنسيون في اليونيكس ما عندهاش قيمة، مش كيما ويندوز في ليفرسيون القديم. في ليفرسيون الجدد جوست تقول له اوفرير افيك وعطيه معناها حتى الاكستنسيون غالطة وتعطيه اللوجيسيال الصحيح اللي يقرا الكونتون نتاع الفيشي هذاك يخدمه. سي با كراف. باهي كلير. الوغ نرجعوا لوين كنا. نانو وين نانو. الوغ سورت تاب شوف واش باش نعمل. تاب 1 reçoit quoi? Reçoit 1 2 3 4 5 ici. Tab 2 reçoit 6 7 8 9 10. alors تو خذينا علاش قلت لكم باش نعقدوا الامور بشويه بشويه. تو خذينا دو تابلو كل واحد فيه 5 إليمون واش نعملوا لهم الصوم نتاعهم هكا ولا. الوغ كيفاش نعملوا لهم الصوم نتاعهم؟ باش نعملوا بالفور var in
كيفاش ناخذوا لي زانديس قلنا يا جماعة؟ نكتبوا دولار ونحلوا هكا لي زانديس ناخذوهم بالبوان ديكسكلاماسيون. الوغ بويسكو تو التاب 1 والتاب 2 عندهم نفس التاي، نحط تاب 1 ولا تاب 2 كيف كيف. الوغ هذه شو موجوده؟ اللي موجوده في الكاس زيرو، وهذه حتى الزياده موجوده في الكاس زيرو، كل واحده في تابلو صحيحه مزوز عندهم نفس الانديس، وهذه موجوده في الكاس الانديس نتاعها وهذه موجوده الوغ اللي كاين نعمل تاب دو 1 ولا تاب دو 2 مش باش نغير حتى شيء في الاكزرسيس. باه سامحوني نسينا كلها هكا ونسينا ايكو فوالا دو دان دو دان. سامحوني السي ام دي اثر فيه. alors table de 3 de quoi؟ لازم نعطي انديس هنا اللي هي موجودة في الفار، ما في ترجعنا الليست دي انديس ولا موجودة في الفار. لو كونتوني دو فار reçoit افكتاسيون عادية reçoit كوا؟ حاجتي بهادي مع هادي هكا ولا؟ نحلو لي بارونتيز نتاعنا ونقولو الوغ هي كلها افكتاسيون سامحوني reçoit alors tab de 1 اما هنا حاجتي بالكونتوني reçoit le contenu de tab de 1 de l'indice شنو هو؟ l'indice قاعد اللي يتقدم اللي هو الفار بلس باش ناخذ هذه هكا وذي باش نردها تاب دو 2 ونسكر البروغرام تاعي. alors tab de 3 tab 3 de 0 reçoit tab de 1 de 0 plus tab de 2 de 0 اللي هي تطيح هذه مع هذه. في الإتراسيون الثانية الفار شنو تاخذ؟ باش تاخذ الانديس الثاني. في بالكم هذه تساوي شنو؟ هذه هاو نقول لكم هذه كيفاش تعوض في الميموار. باش تعوض بالطريقة هذه 0 1 2 3 4 هذه باش تعوض بهذه. علاش؟ خاطر أنا كنت نعطي ليست دي زانديس شو باش يرجع لي؟ لانديس 0 1 2 3 4. هاك علاش الفار هي هناك استعملتها كانديس مني باش نعبي بها تاب 3 مني باش ناخذ منها باش ناخذ من لي تابلو لي فالور. وهذا اكزرسيس مش معقد. علاش؟ اول حاجه لي تاي قد معناها كل واحد فيه 5 كليمون وكلهم لي زانديس نتاعهم رجلين مش كيما نتاع الساعه، واحد في الانديس نيميرو 1 واحد في ال 42 داكوردو. هذا اكزرسيس مش معقد. بان كنترول اكس لا هنا حكايه سامحني. الوغ لا مازال قاعد اون دوا افيشي عاد يا جماعه كيفاش نعرفوا خدمتنا صحيحه. ايكو le contenu de tab de 3 نعملو l'étoile نتاعنا لهنا باش يعطيني les éléments الكل. CTRL X oui entrée ch mode U plus X صا وتوا نكزيكوتيو البروغرام تاعنا entrée. alors mauvaise substitution باهي. le contenu de table de etc. voilà
نجربو هكا ترى. ناقصين، فما حاجة ناقصة. هذي فوالا. اش عملت توا؟ بون نسيتهم شنو كانوا لي طابلو. كان 1 مع 6 7 و 2 مع 7 9 مريقل، معناها الريزولتا مريقل. الريزولتا مريقل. باهي توا يا جماعة كي بداو لي طاي نتاع الطابلو مش كيف كيف. ركزوا معايا. فوالا شوف شو نعمل توا. الطابلو دو 2 باش يكون، الطابلو دو 1 باش يكون اكبر من الطابلو دو 2، وباش ناخذ لي زانديس نتاع الطابلو دو 1. معناها العمليه دي باش نعملها 5 مرات. اما عندي اشكاليه كي نوصل للخمسه لهنا. الخمسه باش يجمعها لي مع شنو؟ ريتو كلمه هنايا طاب دو 2 باش تجي وقت باش تلقاها طاب دو 2 دو 4 اللي هي ما فماش. فما طاب دو 2 0، فما 1، فما 2، فما 3، ما فماش طاب دو 2 دو 4. الوغ السيستيم كومون il va se comporter؟ شوفوا مع بعض. ريتو هنايا قال لك وصلت ليتاب لقيت 5 بلس حاجه ما فماش. erreur de syntaxe opération attendue اللي هي ما عرفش. الوغ الى افيشي الاخرين مريقلين. كان الخمسه والعشره ما عملهمش ما عملهمش للصوم نتاعهم. الوغ باش نجمو نعملو اكزرسيس كيما هكا لازم يكون لي صوم قد. هذه الكومبليكاسيون الاولى. فما حاجه اخرى. ايه تو حتى هكا الطاي نتاع لي تابلو قد. حتى بالطريقه دي الطاي نتاع التابلو قد. هذا فيه 5 إليمون وهذا فيه 5 إليمون. اما البوك الذي توا ماهيش باش تخدم. ما عادش باش تخدم. علاش؟ خاطر لي زانديس اللي عنده هناك شنو عنده الزيرو والان والكارونت والكارونتايان والكارون دو. ريتو لي زانديس بدلو. الوغ ما عادش هنا الامور ما عادش تقابل. لهنا ما عادش باش تقابل. باهي الوغ شنو هي السوليسيون؟ سي كوا لا سوليسيون؟ لا فما اون سوليسيون سامبل انك تشد من هذا تقرا لي زيليمون وتفورسيهم في تابلو اللي هو تابلو انترميديير يكون معناها ترجع لي زانديس نتاعو عاديين. فهمتوني شنو نقصد؟ معناها تاب دو 1 الوغ باش نسميه هذايا تاب انترميديير. تصور باش نعملو لا سوم تاع تاب انترميديير والتاب 2. الوغ التاب انترميديير باش نكونفرتيه. كيفاش باش نكونفرتيه؟ قبل كل شيء باش نشد هذا نعمل كوبيي. فما بلوك كامل باش تخدم لهنا تاع كونفرسيون دو دان. ونجي لهنا باش نقول له table de 1 de var reçoit table-bas intermédiaire de var. ريتو لهنا شو باش يعمل السيد؟ وهذه غلطة سامحوني. الوغ هذه باش ترجع له هذه في الميموار. باش ترجع له 0 1 40 41 و 42. سامحوني يلزمني فاريابل. شوف تمشي شكل الامور.
0 هكا تمشي. الوغ هذه معناها تاب دو 0 ريسوا باش ياخذ ال 1، تاب دو 2 باش تاخذ تاب دو 1 يا ربي باش تاخذ 2، التاب دو 3 الاي هي اللي قاعده تصنع لي في التاب دو 1 مريقل، تاب دو 3 باش تاخذ 3، تاب دو 4 باش تاخذ 4، تاب دو 5 باش تاخذ داكوردو. الطريقه دي صلحت بها تاب دو 1، شديت التاب انترميديير خديت لي زانديس نتاعو ورجع، وهذا طيشته في التاب، معناها ال 1 وال 2 وال 3 وال 4 وال 5 هبطتهم بطريقه صحيحه في الديزانديس صحاح كيما التاب دو 2 بالضبط. هكا تنجح العمليه. سينون جو فوا با دوتر سوليسيون. معرفش كان انتم ما عندكمش فكره كيفاش تنجم تعمل. الوغ فماش حل اخر في بالي، خاطر لي زانديس ما يقابلوش بعضهم. فهمتوني يا جماعه الاشكاليه شنو؟ هذه تقابل الانديس نتاعها هذه، واثنين تقابل كيف كيف السبعه. تو فما مشكله، الانديس نتاع الثمانيه هو اثنين والانديس نتاع الثلاثه هي 40. كيفاش باش تعمل في بوكل واحده تحل المشكله؟ هات نجربوا ساعه السوليسيون دي تخدم ولا. الور التاب دو 1 هو باش يرجع مريقل. الور ما نمس فيه حد شيء. وك علاش يعني عملت بالطريقه دي؟ عملت باش التاب دو 1 هي لا تتعدى ليتاب هذيا مريقله. كان امورنا مريقله باش يكتب لنا كيما الساعه من 7 حتى ل 15. كونترول اكس وي اونتري جيكزيكوت مريقل كيما خدم هذا. تري تري بيان. تو باش نعملو اكزرسيس معقد شويه، اللي هو اكزرسيس باش يقعد في بوكل. يقول لك اعطيني دي كاركتير من الالفابي من الأ للزد، وكي تعطيه لي كاركتير يبدا يحسب فيهم هو. بار اكزومبل عطيته انت مرة الأولى كاركتير أ، يحط في مخه هو يقول الكاركتير أ عندي منه مرة برك، يقول لك اعطيني كاركتير آخر، زيدو انت أ، يقول لك الأ عندي منه دو. باهي بعد كده يقول لك اعطيني كاركتير، تقول له سي، يقول لك الأ عندي زوز، والسي مش هفيشية يحسب الداخل، والسي عندي واحدة، والبي زيرو، والالفابي الاخر يقول لك هي زيروات. حتى لين تكتب له انت مثلا، ناخذوا حاجه نتفاهموا عليها، لين تكتب له انت زيرو، زيرو مش تبع الالفابي، يخرج ويفيشي لك الريزلتا هذه. او شو يحب يفيشي لك؟ يحب يفيشي لك الالفابي الكل وكل واحد من الالفابي قداش من مره قراه من الكلافيه. يعني في الاخر باش يقول لك قريته مرتين، بي ما قريته حتى مره، سي قريته باش نبسطوا العمليه، باش ما نقعدش نكتبوا فيه في 26 كاركتير نتاع الالفابي. هاد باش نخدموا من نقولوا ا بي سي دي او اف جي هاش، نقولوا حتى للهاش. داكورد نحسبوا الالفابي الفرنساوي كاش فيه. البروغرام هذايا باش نسميوه اوكورونس نانو اوكورونس بوان اس هاش. التابلو هذا باش يكون ليدي. تقول لي انت مسيو كيفاش باش نعرفها يعني في الاخر؟ لو كان تعملوا بوست هو تخمموا فيها كيفاش نعرف اني الكاركتير الأ قريته مرتين ولا 3 مرات، والبي قريته مرة، والسي قريته مرة. كيفاش باش نجم نعرفها هذه بالالغوريثمي؟ كيفاش تعمل؟ تلقاها صعيبة، بالحق صعيبة. كونش تعمل 26 فاريابل وتستي على القرايه. لو كان الفاريابل هذيك قال ا، الو الكونتور تعمل كونتور للأ، معناها تعمل 26 كونتور بالطريقه هذه. وكل مره تقرا التستي زاده سي كيز الكاركتير اللي قريته في الليسته هذه باش تعرف انه الكونتور لا تنكريمونتي. هذاك باش تعمل بلونجاج سي ولا باي لونجاج اخر. شوفوا ما اسهلش منه في ال في ال في ال في الباش في البروغراماسيون شيل. ديكلار انا توا يا جماعه باش نعمل موازا، باش نعمل تاب ايجال. ايجال شنو؟ ايجال بارونتيز هكا. توا يا جماعه شوفوا لي زاندي لي كلي نتاعي شنو.
اي وقتاش نحط فيها؟ نحط فيها صفر. عرفتوا ذي كيفاش نعمل؟ قاعد نعمل بالطريقة هذه. وين هو الاسوسياسيون؟ فوالا قاعد تخدم بالطريقة هذه بالاسوسياسيون. ونقول لكم علاش. تاب دو ا ريسوا زيرو. الوغ هذه ماذا بينا نعملها كوبي كولي بالاسباس نتاعها. ما عنديش في الاسباس هسه حتى لونطري. الوغ باش يقعد يخلق فينا. نعاود كوبي. عملت كوبي ولا كلي يعني؟ كوبي هايل. الوغ اش قلنا احنا؟ A B C D E F يزي. هاي تصوروا الألفابية كاش فيه يا جماعة. وراني حطيت فيهم زيرو بالعاني. حطيت فيهم الفالور زيرو بالعاني. باهي. شو اسمع شو هيك نرجعوا للشيما متاعنا توا. عملت هذا توا نسوي الفوقاني ما عادش هكا التابلو متاعي. ما عادش هكا ولا هكا ليزانديس نتاعو A B C D E F. وجيت في كل واحد هنا اش عملت هنا باش نكتبها زيرو. وحطيت الفالور هذيك في البلايص الكل. باهي. لهنا باش نعمل بوكل وايل. باش نقعد نستنى ديما نقرا لين السيد يعطيني زيرو. هذه عملناها في الكلاس يا جماعه. وايل ريد اكس انتري. Alors, باش نتستي لهنيك est-ce que le contenu de x différent moins not equal 0. Voilà. Alors, tant que différent de 0 ماني شو مش نعطي؟ مش نعطي A و B و C و D. مش نعطي حاجة من الألفابي. فما حاجة مش عادية لنا A B C D E F. Alors شو مش نكتب نورمالمون؟ مش نكتب يعني A B C D E F هكا ولا واحد من الألفابي. شقلت له هناك أقرا لي X. كان X not equal للزيرو معناها هكاش حاجتي بيه دو دان. وقتاش وقتاش ولا يولي يخرج من البوكل هذيا؟ لو كان تعطيه انت الاكس ايكال زيرو كما تفهمنا. الكلي باش يخرجنا من البوكل انفيني هذه هي انه يقرا زيرو. واضح؟ باهي. اش نعمل توا؟ توا انا ماني قريت اكس ولا شوف شو نعمل. شوفوا القوه. تاب دو كوا le contenu de x. Alors, reçoit le contenu. معناها ياخذ روحه بلس 1 داكوردو. reçoit le contenu tab نفس الانديس. وما نساوش. الوغ بلي تصوروا الأ هناكايا عطيتو اني الكاركتير أ. تصور عطيتو اني الكاركتير أ. شو اللي هناكايا؟ باش يولي تاب دو أ ريسوا تاب دو أ بلس 1. هي مش فيها زيرو تولي فيها 1. عطيتو مرة أخرى دو أ شولي تاب دو أ ريسوا تاب دو أ ما ولات فيها 1 هذيا بلس 1 تولي 2. وبالطريقة ذي ما فماش إيف خلاص. لاحظوا ما فماش إيف إلا باش تقراه هو الكلي ديجا نتاع التابلو. كان باش تدخل دي الو تاب دو دي اللي هي الكاز هذه
reçoit table 2D plus 1. وفي الاخر كي يكمل البروجرام، الوغ شو نحبو يكتب اني؟ نحبو يكتب الكلي مع قداش الفالور نتاعها. هكا ولا؟ لا. الوغ لازمنا نعملو بوكل فور. انا هي البوكل اللي انا هي الفاريابل سبيسيال اللي نجم ناخذ بها لي كلي موجوده في السيت. هاي سيت موجوده في السيت. افيشاج تابلو، موديفيكاسيون، افيشاج دي ليست دي كلي موجوده. هنا الجي ار سات كولي الجي ار سات، غير هذايا نبدلو له اسمه اللي هو تاب دو دان. ايه شو باش نكتب اني؟ باش نكتب الانديس هكا ولا؟ اللي هو ايكو لو كونتوني دو فار، اللي هو باش يقول لي ا هذه، والمره الجايه باش يقول لي في الإتراسيون الثانيه باش يقول لي بي. الوغ قداش موجوده من مره؟ موجوده الكونتوني نتاعها راهي متبدل راهو. الوغ كيفاش نقولوا الكونتوني؟ هكا وهكا، غير نبدلو فوالا. هنا باش يكتب لي ا دو بوان ويشوف لي الكونتوني نتاعها قداش. ومن بعد كاين المره الجايه شو يكتب لي بي والكونتوني نتاعها قداش، سي والكونتوني نتاعها قداش. علاش مسيو باش يكتب لك ا و بي و سي؟ على خاطر الكوموند هذيا ال سيرا رومبلاسي في الميموار بالليسته هذه. الميموار باش تولي هكا اسباس اسباس حتى يوصل للاف. خاطر الفاريابل سبيسيال هذيا تعطيك لي زانديس الا والبي والسي والدي والاف. الوغ الفار باش تاخذ المره الاولى باش تاخذ ا، المره الثانيه باش تاخذ البي، المره الثالثه باش تاخذ السي. الوغ دي باش يكتب لك المره الاولى ا ويعطيك الكونتوني نتاع الكاز هذيك، المره الجايه باش يكتب لك بي ويعطيك الكونتوني نتاع الكاز اتسيتيرا. نجم نافيشي راهو البروغرام التابلو كامل، نجم نافيشي. هاي سيدي، اما ما يعطينيش بالطريقه اللي نحبها انا نحب يقول لي راهو كاركتير ا موجود قداش، كاركتير بي قداش موجود، السي قداش موجود. باهي هاني باش نافيشوه الكل. عرفتش نزلت. باهي وسهل الافيشاج نتاع التابلو كامل. نخدمو بالطريقه هذه، نعطيو اسم التابلو واوندر بارونتيز نحطو ايتوال ولا الايروباس هذيك نتاع باهي هنا كان يفيشي لك التابلو كامل. شاكك انه موش باش يخدم خاطر يلزمني نعمل هكا. الوغ وين ممكن يلزمنا نعملو هكا راهو يا جماعة. لا هكا ما تخدمش، خلينا نشوفو ساعة نجربو خاطر لهنا، والا باش راسينا نحي وذوما. عندي مشكلة، عندي شاكك في المشكلة في هذه ممكن تعمل لنا مشكلة ليومي هذوك. باهي باهي نسبقو الخير الساعة. الوغ سي هاش مود U plus X تو باش يقعد يقرا من عندي. ما كتبناش احنا ميساج باش نافيشيو حاجة. الوغ خلي نرسم الساعة، نحل الورقة لهنا. الوغ باش نعطي ا، عرفتو باش يخرج لو نومبر اونتي اتوندو كوم اكسبريسيون. عرفتو باش يعمل لي ايش. بلي خلينا نشوفوها الساعة، نحب نشوف حاجة. كوبيي نخرج من البروغرام نعطيه الساعة خلينا نشوف. باش نبسط العملية. يا اخي لازم نحطهم هذوما.
Impossible de convertir un tableau indexé en associatif. باهي منجموش نحيوهم معناها. الوغ هذوما يلزمهم يقعدوا هكا، خاطر المشكلة هنا كايا هاي باش تخدم تو. شوفوا يا جماعة، شوفوا تو ماهيش باش تعمل لي ايرور راهي، اما باش نولي نكون اوبليجي باش نعطيه هكا. اتوندي مالا فما اشكالية لهنا. الوغ طاب ترى نرجعو لهنا. زعما معناش حق نحطو زيروات. ترى نرجعو لنا كنترول اكس، نرجعو للشال اسهل ديما نخدم مع الشال. ترى عندنا حق نعملو هكا ولا ساعة؟ معندناش حق نحطو فيها نومبر. هاي شنو المشكلة؟ impossible de convertir un tableau associatif un tableau indexé en associatif. شكون قالك ديكلاري؟ التاب ديجا مستعملة. ترى بربي لحظة سامحوني، انسات تاب. باهي سامحوني بربي، نعاود مرة أخرى انسات تاب. نحب ولا هكا نحب تنجح عندي حق نحط فيها نوامر. باهي بالله يا جماعة. الوغ خلنا نكريمونتيو واحد راه. الوغ تاب بون زايد نمشيو للبروغرام ناي. الوغ هادي مريقلة. الوغ وايل دونك الوغ دو تاب دو l'élément هذاك. alors reçoit le contenu. نفس الغلطة ديما، استغفر الله العظيم، نفس الغلطة ديما هذه. المشكلة دخلني بعضي في الكولورات، ريتو هنا كاي لاكولاد يعملها حمرا يجي لهنا كاي يخضرها. داكور هاي خلينا نجربو هكا. alors نجرب نعطيه ترى. باهي منشاحش باش نعطيه هكا توا. ligne 4 ligne 4 1 2 3 4. not equal 0. واحد نعطيو في شان يا جماعة. الوغ نخرجو بالزاد. باهي نخرجو بكاركتير زاد. نجمو نعملو بالدياز ولا حاجة. كي تقولي مسيو انتي وباهو كي نحبو نحسبو الزاد نجمو نعملو دياز ولا حاجة. هذيك هي اللي قاعد نحب ستون بكريكا. خلينا نجربو الساعة هكا. مرة أخرى. بي لحظة خلينا نرسم بالله. الأ مرتين، البي مرة، سي 3 مرات، سي 3 فوا. يزيكو نعطي زادة. الوغ باش نكتب لي 2 1 3
0 0 0 والاخرين ما قرا منهم حتى شيء خارق العاده. هذا الاكزرسيس. اما اني ما نحبش هكا، خاطر مش عارف الدو ذي صحيح هي مقابله الأ، ما نجمش نعرف كي يبدا الفابية طويل راهو كي يبدا لا كنترول سي سامحني، نحب ندخل للكود سورس، نحب النحي هذه ونحب نفيشي بالطريقة اللي حبيتها يعني. باهي وي انتري. الوغ باش نعاود نفس السيناريو نتاع الاخر، ا بي سي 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 و زد. الوغ قال لي الأ مرتين والبي مرة برك والسي راه قريتها 3 مرات والدي قريتها 0 والأو قريتها 0 والإف قريتها 0 فوا. هذا يا سيدي بروغرام، هذا يا سيدي بروغرام اللي هو لو كان تمشي تكتبه باللونغار سي تحب لك فيه صبحية وانتي تكتب. مختمتوش يعني قبل هذا قاعد نخدم فيه معاكم ها. باهي ورد بالكم بالله لي زانكولاد نتاع التسكير ما تحصلوش كيما نحصل يعني. هذا لي تابلو، هذا من أصعب اكزرسيس ينجم يطرحوا لكم أستاذ في إكزامان ولا في دياس ولا حاجة، وصعيب زاد كان يجيهم حاجة كيما هكا. سينون كومباري دو تابلو، معرفتش فير لا سوم كيما عملنا الساعة. فوالا نحبكم الاكزرسيس هذا تعملوه لي. الوغ ديكلاريو دو ولا تروا تابلو دون فاسون مش اسوسياتيف، بالانديس معناها عادي، وتعملوا تعملوهم فيكس ميساج لي تابلو، وراهو تنجموا تقراوهم يا جماعة، تنجم تعمل بوكل تقرا تابلو داكوردو. فوالا عملوا هكا، عملوا بالطريقة دي، اقراو تابلو أ وتابلو دو، عملوا بوكل باش تقراو تابلو أ. وقتاش تكمل البوكل هذيا؟ البوكل هذيا تكمل كي يعطيك 999، كي يكتب لك الفالور 999 اخرج من البوكل نتاع انك تقرا تاب 1 واعمل بوكل اخرى باش تقرا تاب 2 اونتي حط فيهم، تحط فيه مثلا 1 2 3 ويقدم ويسالك قال لي عمر في الدو تابلو نتاعك داكوردو. باهي اون فوا تعطي حتى في التابلو الثاني تعطي 999 يمدك ميساج يقول لك انا هو التابلو الاطول من الاخر، انا هو التابلو اللي فيه دي زيليمون اكثر من الاخر. علاش؟ خاطر التاب دو 1 تنجم تدخل فيه مثلا 5 و 6 وتعطي 999 خرجت انت. التاب دو 2 تنجم تكتب فيه 8 7 14 70 700 1000 هذوما 5 مثلا وتنزل 999 يخرج. يقول لك راهو التاب دو 2 فيه 5 إليمون والتاب دو 1 فيه 3 إليمون، الوغ التاب دو كذا أكبر من التاب دو 2 أكبر من التاب دو 1. نجربوه الاكزرسيس دو ريان دي تو. باهي ولهنا حكاية كملنا لي تابلو. نعمل بوز صغيرة وندخلوا في لي فونكسيون اللي هما ساهلين برشا، اسهل ياسر من لي تابلو، ما فيهمش دي نوسيون كبار. جوست نعمل بوز صغيرة ونرجع لكم. باهي السلام عليكم. الوغ كملنا من لي تابلو، تو باش نتعداو لي فونكسيون. لي فونكسيون ساهلين برشا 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 في في البروغراماسيون شيل، وتنشوفوا تو اون فا فير 2 ولا 3 فونكسيون ما فيهم حتى شيء. Alors, nano font.sh. Alors, شوفوا كيفاش تديكلاري اون فونكسيون. سا تكتب فانكشن مو كلي فانكشن ما فونكسيون تسميها كيما تحب انتي وتحل لي زانكولاد وتسكر. هذه الديكلاراسيون نتاع اون فونكسيون. واللوطا تمشي تبروغرامي عادي، معناها البروغراماسيون وين تستحقها تكتب اسمها وكاو. باهي ايكو بونجور، هذه فونكسيون. هات نعيطولها. كيفاش نعيطولها؟ نكتبو اسمها وكاو. كنترول اكس وي اونتري
ch mod u plus x دونك بوان sh ونكزيكتيو البروغرام تاعنا. مسالش منك. باهي. فما طريقة أخرى نتاع ديكلاراسيون دي فونكسيون، ما تكتبش كلمة فانكشن أما قدام ما فونكسيون تحل وتسكر لي بارونتيز. نجربو. داكوردو تنجح، أما ما فماش طريقة ثالثة. باهي. تتذكروا يا جماعة الدولار 1 والدولار 2 اللي خدمنا بيهم دي فاريابل سبيسيال اللي هما دي بارامتر اكسترن اللي يدخل البروغرام تاعنا. باهي. شوف نعمل هنا يا جماعة. ورد بالكم تحصلوا الدولار 1 هادي راهي البارامتر اللي باش تتعدى للفونكسيون ما فونكسيون مش للبروغرام برانسيبال اللي هو fonc.sh. شنو هي كلمة ايزات هذه بالنسبة لما فونكسيون؟ شو تمثلها؟ تمثل البرومي بارامتر ولا البرومي ارجيمون ولا يا جماعة؟ الور يقراها الداخل كدولار 1. ما نعملوش تخلبيطة ما بين الدولار 1 هادي والدولار 1 اللي تعدى لنا. باهي. واكبر دليل اني باش نعيط الفونكسيون بتاعي باش نكزيكوتيها من غير دولار 1 هاي مانيش باش نعطي حتى بارامتر. هاوني خدمت. باهي. هات خلينا نعطي بارامتر. il sera ignoré. il sera ignoré. اي مسيو نحب واني اللي نعديه للفونكسيون هذه البرانيه كيما هذه نحبها توصل زاده للفونكسيون هذيك عاد انت عاد هذيك انت وجه لنا نعمل دول قانون. ها هي هكا تمشي الامور. الدولار 1 هذه اللي هي باش تعديها انت للبروغرام برانسيبال نتاعك وهي باش تدخل للفونكسيون على اسمها زاده دولار 1. هاو توا كي نعملو كونترول اكس وي توا الا توا باش تكتب لك هذه الا باش تعطيها لهنا باش تكتبو هذوما لي فونكسيون. باهي باش ما نطولش عليكم الفيديو باش نعمل بوز باش نصنع ان بروغرام كي فا باركورير دي فيشي ليكستونسيون تاعهم نقولو مثلا سي il va parcourir ان ريبرتوار يشوف لي فيشي سي ويشد يشاور فيه بالواحد بالواحد تحب نفسخ الفيشي هذا ولا كان تقول له انت وي يفسخو كان تقول له حاجه اخرى غير وي ما يفسخوش. هاني باش نعمل بوز نخدمو في ساعه واحده ونرجع لكم. فوالا هذا البروغرام تاعي. ما نقراوش الفونكسيون نبداو بالبروغرام برينسيبال فور فيشي اللي ديما نسميها فور فيشي ان ls étoile point c. مادام عملت ls étoile point c معناها في ريبرتوار كورون في البلاصه اللي راني فيها دو افاسي فيشي دولار فيشي. باش تعمل هذه ls étoile point c باش ترجع اون ليست في الميموار فيها اسامي لي فيشي الا ليكستونسيون تاعهم سي في الريبرتوار كورون الكل والفور باش تاخذهم من واحد لواحد. الوغ افاسي فيشي دولار فيشي. شوفوا افاسي باش يقول لك دولار دو ان اللي هي شنو دولار دو ان اللي هي اسم الفيشي هكا ولا هذايا البارامتر نتاع افاسي فيشي معناها اللي لنا نقراو دولار دو ان باش يقول لك دولار دو ان فوليفو فريمون ليفاسي تحب تفسخو اقرا ريبونس لو كان الريبونس يقول وي الوغ فسخو. كو هذا البروغرام تاعنا دو ا جوسكا زد في حد شي. باهي قولي مسيو نجربوه كونترول اكس وي. الوغ خدمت ديما في الفونك بوان اس هاش اللي احنا ديجا عملنا لها سي هاش مود نتاعها مريقله. الوغ اميز في البلاصه اللي راني فيها باش نصنع توش. الوغ f1 بوان سي f2 بوان سي و f3 بوان سي. صنعت 3 فيشي ليكستونسيون تاعهم سي وباش نادي الفونكسيون نتاعي توا باش تشاورني نورمالمون مانيش عارف اسكو طافيشي دي زيرور ولا هذيك حاجه ايفونتويال ياسر ممكنه.
الوغ باش تقول لي توا اف 1 بوان سي فولي لو سوبريمي، نقول لها اني وي. كان نحب نفسخ باش نقول لها وي، كان ما نحبش نفسخ باش نقول لها نو. الوغ باش نعملوا وي بالنسبه لاف 1 ولا اف 2 باش نقولوا له نو بالنسبه لاف 3. في الاخر معناها كي نقولوا الاس نلقى كان اف 3 بوان سي، الاخرين باش نلقاهم تفسخوا. اف 1 بوان سي تحب تفسخوا ولا باش نقولوا وي، ولا اف 2 بوان سي تحب تفسخوا ولا باش نقولوا وي. اف 3 بوان سي ريتو كيفاش يديتكتي فيهم وحده. رد بالكم راهو هذايا الفونكسيون هذا قاعد يديتكتي في لي فيشي بوان سي الموجودين الكل. اف 3 بوان سي تحب تفسخ ولا لا؟ هذا لا. كمل. الوغ كي نقول الاس لهنا كاين شنو باش نلقى؟ الاف 1 بوان سي ولا اف 2 بوان سي مانيش باش نلقاو، باش نلقى كان اف 3 بوان سي. ريتوه ولا؟ هذايا اون فونكسيون تستحق انك تناداها. هذه لي فونكسيون وكمل. توا البروغراماسيون شال خذينا فيه وقتنا واكثر من وقتنا. وكما قلت لكم البروغراماسيون شيل راهو تنجم تستعمل فيه لي كوموند شيل الكل، وتنجم تستعمل فيه لا كوموند ا دبليو في كا، وفما دي كوموند سيد، وفما دي كوموند فايند، وفما دي كوموند قويين ياسر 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 في اليونيكس. ils seront exécutés d'une façon automatique ou d'une façon chronée، معناها d'une façon cyclique، d'une façon différée. les شيل نتاعك les سكريبت شيل نتاعك ينجموا يحلوا ياسر مشاكل. وريتو ساعة كي دخلنا للريبرتوار بين و اس بي نشوفوا قداش فما من ديسكريت شيل. داكوردو كملنا سي ابارتير من نهار الخميس هذا ان شاء الله، والا الجمعه الجايه ولا بدايه الجمعه الجايه باش ندخل في جيستيون دي سيتيليزاتور، باش نعمل لكم دي فيديو. نورمالمون انا عندي حاضرين لي فيديو، نزيد جوست نتاكد منهم باش نحط لكم دي فيديو على جيستيون دي زوتيليزاتور، كومون جيري لي زوتيليزاتور، اجوتي سوبريمي موديفي دي زوتيليزاتور، كيفاش نعطي لي دروا داكسي، كيفاش كلشي باش نعطي على ليوتيليزاتور. باش نحاول نعمل دي فيديو قويين بالحق، يخلي بعد ما تبعهم تولي تجاري كوم يلفو لي معناها لي زوتيليزاتور. بلي هكا السيت الساعه اللي شفنا فيه لي تابلو، وباش نحط لكم ان شاء الله اللين نتاعو في الديسكريبسيون نتاع الفيديو. فيه ياسر حاجات مزيانين. فيه الانتربريتور شاء اللي هو كيما سيت في ديكورا. الانتربريتور شاء فما هذوما كل تابعين الانتربريتور شاء، انا كلهم يحكيو على لي تابلو. الوغ اوثنتيفيكاسيون سيستيم سنتراليزي، يحكي على الاوبن اس اس هاش، يحكي على الدي ان اس، يحكي على بوست جري اس كيو ال اللي هو سيستم جي بي دي، يحكي على سيرفر وير اباتش، يحكي على الكريبتوغرافي. وفي الكريبتوغرافي كل حاجه تلقى معناها حاجات. اوثنتيفيكاسيون سنتراليزي بازي ماي اس كيو ال، شيل سيكوريزي. لهنا باش تلقاه سي اش او تاع سي اش او سون كوموند راهي فورسي لو سي اش او ديوتيليزاتور سو اوبن اس اس هاش. يحكي هنا ابرامون يحكي كله على الاس اس هاش. سيرفر هذه اظن مش لازم نشوفوه. دي ان اس يعني كاين لي زوتي نتاع دي ان اس وكيفاش يخدم اكسيتيرا. لا باج les cryptographies, création d'une autorité de certification locale avec OpenSSL. C'est une commande qui permet de créer des certificats locaux. Réseau, mise en place d'une graphe de routeur parafeu. حصلوا سيت تحفهم. الحاجة الباهية فيه إنه الفرونسي نتاعو سامبل معناها وتنجم تقراه بالضبط بالباهي في وحدك معناها. الوغ هذه باش نحط لكم اللين هذا في الديسكريبسيون تاع الفيديو ان شاء الله باش تدخلوا تتبعوه. داكور. السلام عليكم، شايه طيبه.